بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث اليوم عن العالم العربي المسلم ابن النفيس، هو أبو الحسن علاء الدين علي بن أبي الحزم الخالدي المخزومي القرشي الدمشقي الملقب بابن النفيس، عالم موسوعي وطبيب مسلم، له إسهامات كثيرة في الطب، ويعتبر مكتشف الدورة الدموية الصغرى، وأحد رواد علم وظائف الأعضاء في الإنسان، حيث وضع نظريات يعتمد عليها العلماء إلى الآن، وعين رئيسا لأطباء مصر، ويعتبره كثيرون أعظم فيزيولوجيي العصور الوسطى. ظل الغرب يعتمدون على نظريته حول الدورة الدموية حتى اكتشف ويليام هارفي الدورة الدموية الكبرى. ولد بدمشق عام 607 الهجرة 1210 ميلادي. تعلم في البيمارستان النوري بدمشق، كما كان ابن النفيس معاصرا لمؤرخ الطب الشهير ابن أبي أصيبعة صاحب عيون الأنباء في طبقات الأطباء، ودرس معه الطب على ابن الدخوار. وقد درس ابن النفيس أيضا الفقه الشافعي، كما كتب العديد من الأعمال في الفلسفة، وكان مهتما بالتفسير العقلاني للوحي. وخلافا لبعض معاصريه، اعتمد ابن النفيس على العقل في تفسير نصوص القرآن والحديث، كما درس اللغة والمنطق والأدب. وعند انتقال ابن النفيس للقاهرة عمل في المستشفى الناصري، كما أصبح طبيبا خاصا للسلطان الظاهر بيبرس بين عامي 1260 و 1277. ولم تقتصر شهرته على الطب فقط، بل كان يعد من كبار علماء عصره في اللغة والفلسفة والفقه والحديث. في عام 1242 للميلاد نشر ابن النفيس أكثر أعماله شهرة، وهو كتاب شرح تشريح قانون ابن سينا، الذي تضمن العديد من الاكتشافات التشريحية الجديدة، وأهمها نظريته حول الدورة الدموية الصغرى وحول الشريان التاجي. وقد اعتبر هذا الكتاب أحد أفضل الكتب العلمية التي شرحت بالتفصيل مواضيع علم التشريح وعلم الأمراض وعلم وظائف الأعضاء، كما صوب فيه العديد من نظريات ابن سينا. بعد ذلك بوقت قصير بدأ العمل على كتابه الشامل في الصناعة الطبية، الذي نشر منه 43 مجلدا في عام 1244. وعلى مدى العقود التالية كتب 300 مجلد، لكنه لم يستطع نشر سوى 80 مجلدا قبل وفاته. وبعد وفاته حل كتابه هذا محل قانون ابن سينا، موسوعة طبية شاملة في العصور الوسطى، مما جعل المؤرخين يصفونه بأنه ابن سينا الثاني. للأسف فقدت العديد من مؤلفات ابن النفيس عقب سقوط بغداد عام 1258 للميلاد، الذي شهد خسارة وتدمير العديد من الكتب المهمة لكثير من علماء المسلمين. كما تبعثرت مخطوطات موسوعته الطبية وضاع أغلبها، حتى قام الباحث الدكتور يوسف زيدان بإعادة تجميع وتحقيق جزء كبير منها على مدى 10 سنوات، ومن مختلف مكتبات العالم من بغداد ودمشق وحتى أوكسفورد وستانفورد وغيرها، ليتم بعد ذلك نشرها بالتدريج منذ عام 2000. ويعتبر اكتشافه للدورة الدموية الصغرى أحد أهم إنجازاته، حيث قال إن الدم ينقى في الرئتين من أجل استمرار الحياة وإكساب الجسم القدرة على العمل، حيث يخرج الدم من البطين الأيمن إلى الرئتين، حيث يمتزج بالهواء ثم إلى البطين الأيسر. كان الرأي السائد في ذلك الوقت أن الدم يتولد في الكبد، ومنه ينتقل إلى البطين الأيمن بالقلب، ثم يسري بعد ذلك في العروق إلى مختلف أعضاء الجسم. ظل اكتشاف ابن النفيس للدورة الدموية الصغرى الرئوية مجهولا للمعاصرين، حتى عثر محي الدين التطاوي عام 1924 أثناء دراسته لتاريخ الطب العربي على مخطوطة في مكتبة برلين رقمه 62243 بعنوان شرح تشريح القانون، فعني بدراسته وأعد حوله رسالة الدكتوراه
من جامعة فرايبورغ بألمانيا، موضوعها الدورة الدموية عند القرشي. ولجهل أساتذته بالعربية أرسلوا نسخة من الرسالة للمستشرق الألماني مايرهوف المقيم بالقاهرة وقتها، فأيد مايرهوف التطاوي وأبلغ الخبر إلى المؤرخ جورج سارتون الذي نشره في آخر جزء من كتابه مقدمة إلى تاريخ العلوم. بقي ابن النفيس حتى وفاته في القاهرة، وعندما بلغ 80 من العمر مرض 6 أيام مرضا شديدا، وحاول الأطباء أن يعالجوه بالخمر وهو يقاسي عذاب المرض قائلا: لا ألقى الله وفي جوفي شيء من الخمر. ولم يطل به المرض، فقد توفي في فجر يوم الجمعة الموافق 17 من ديسمبر عام 1288 للميلاد، وقد أوقف داره وكتبه وكل ما له على المستشفى المنصوري في القاهرة قائلا: إن شموع العلم يجب أن تضيء بعد وفاته. إذا عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.